Bonjour les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نكملوا الشابيتر الثاني ديال لاناليز فينانسيير اللي هو اناليز دو سي بي سي. غنعرفوا كيفاش نديروا لاناليز دو سي بي سي، وغنهضروا على لي تاسو دي جيستيون اللي كتكون من طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا و كاباسيتي دوتو فينانسمون. نبداو اول حاجه نعرفوا شنو هو سي بي سي باش نعرفوا كيفاش اصلا نديروا لاناليز ديال سي بي سي. CPC, qui m'a c'est un état de synthèse qui décrit en termes de produits et charges les composants du résultat final de l'exercice comptable. Il est déterminé à partir des comptes de produits et charges, classe 6 et c'est du plan. Comptable français, marocain et belge. شنو هو l'état de gestion plutôt شنو هو CPC هو واحد l'état اللي كتجمع ليا فيها c'est un état de synthèse اللي كيكون فيها غير les produits ou les charges. ومن بعد كنلقاو واحد الريزولطا د ليكزارسيس كونطابل اللي هي برودوي موان شارج تعطينا ريزولطا كونطابل. وهاد السي بي سي كنديتيرمينيو بلي برودوي اللي هما كلاسيت و لي شارج اللي هما كلاس 6. وتمشيو بلان كونطابل ديالكم غتلقاو في الاخر واحد سي بي سي كيفاش كتحسبوا كيفاش تلقاو سي بي سي زعما لي زيتاب باش تحسبوا سي بي سي. كديروا لي برودوي فينانسيي موان البرودوي موان لي شارج فينانسيي برودوي كورون موان لي شارج كورون اكسيتيرا حتى تلقاو واحد الريزولطا ديكزارسيس. حنا هادشي كامل غادي نشوفوه من بعد هما اصلا في ليكزامان كيما وريتكم في لي فيديو اللي قبل في لي زيكزام اللي فايتين كيكونوا ديجا هما موجدين لكم واحد سي بي سي وعاطينكم سي بي سي وانتوما كديروا عليه ديك لاناليز. باش ديروا هذيك الاناليز خاصكم ضروري واحد سي بي سي. وشنو هي هاد الاناليز اللي كديروا لي تاسو دي جيستيون اللي هي كديروا واحد طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا وواحد طابلو دو كالكول دي كاباسيتي دوتو فينانسمون. دونك اجيو دابا نشوفوا شنو هي هاد لي تاسو دي جيستيون اش كتعني ليا وكيفاش غنلقى هاد لي دو طابلو اللي تيقولوا لي. لي تاسو دي جيستيون سي ان état synthèse. Il est établi directement à partir du CPC. يعني هاد لي تاسو دي جيستيون باش نصايبوها كيخصنا ضروري واحد سي بي سي من خلالو غادي نصايبو هاد لي تاسو دي جيستيون. الا ما كانش ما عندناش كيفاش نصايبو هذاك لي تاسو دي جيستيون. و il comprend le tableau de formation du résultat qui permet de montrer comment le résultat a été formé et fait apparaître les différentes sources de gestion. Ou le tableau de calcul de la capacité d'autofinancement, la CAF, et de l'autofinancement qui permet de montrer l'ensemble des ressources financières que l'entreprise a créées par sa propre activité. Donc, واحد qui détermine qui montre comment le résultat a été formé et fait apparaître les différentes sources de gestion. كاع لي ديفيرون سورس دي جيستيون. هاد لي ديفيرون سورس دي جيستيون غنهضروا عليهم ونقول لكم شكون هما هاد لي ديفيرون سورس دو جيستيون في هاد الفيديو نيت اللي غادي اللي نديرو دابا. اما بالنسبه لا كاف اللي هي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون كتبين ليا لونسومبل دي ريسورس فينانسيير كو هذيك لونتربريز اللي كرياتها في هذيك لاكتيفيتي ديالها. يعني دوك لي ريسورس اللي عندها بوندون هذيك لاكتيفيتي اللي دارت. نمشيو دابا نشوفو لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اللي قلنا. هاد الطابلو ما كنحسبوه وكنديروه من خلال سي بي سي. يعني تنجيبو دوك المكونات ديالو من سي بي سي لي زانفورماسيون كاملين من سي بي سي كنحطوهم وتنديرو واحد لي موديفيكاسيون واحد لي كوريكسيون باش تعطيني واحد لي تاسو دي جيستيون بحال اللي كنا تنديرو البلان ديال البيلان فينانسيي العادي وتنقلبوه بيلان كيكون عندي عادي وتنقلبوه بيلان فينانسي ولا كيكون بيلان عادي وتنقلبوه بيلان فونكسيونيل. كنت كندير واحد لي كوريكسيون كندير واحد الحسابات باش نلقاو بيلان فينانسي و بيلان فونكسيونيل. راه بحال البلان هنايا في سي بي سي في لي تاسو دي جيستيون كيكون عندي ديجا واحد سي بي سي ومن خلالو كندير دي كوريكسيون ودي موديفيكاسيون اللي تيعطيوني لي تاسو دي جيستيون. ومن خلال لي تاسو دي جيستيون تلقى لا كاباسيتي دوتوفينانسمون. نشوفوا كيفاش نحسبوا هاد لي تاسو دي جيستيون. دونك هذا هو الطابلو اللي غادي تحتاجو باش تحسبوا لي تاسو دي جيستيون وبالضبط لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا.
هاد الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا راه هو نيت سي بي سي افيك دي كوريكسيون، يعني الحساب ديال سي بي سي كما هو كما غيبقى، غير كنزيدو عليه واحد لي موديفيكاسيون. يعني كما غادي ترجعوا تمشيو تقلبوا في بلان كونطابل على سي بي سي وتلقاو سي بي سي كيفاش كتحسبوا لا مارش بروت برودكسيون ليكزارسيس لا فالور اجوتي اكسيتيرا. هاد لي سولد اللي قلت لكم نهضروا عليهم راه هما هاد لي ديفيرون سولد دي جيستيون، راه هما هادو لي سولد. لا مارش بروت سور فونت راه سي ان سولد، برودكسيون دو ليكزارسيس راه سولد، لا فالور اجوتي سي ان سولد. دابا هنا نهضروا عليهم كل وحده فيهم كيفاش غادي نحسبوا هاد لي سولد. قبل ما نبداو نهضروا عليهم بغيت نقول لكم واحد البلان اللي هو كاينين دي بروف اللي ما كيحطوش طابلو بحال هكا. بحال دابا انا نعاود لكم واحد لاسين. كنت العام اللي كنت انا اسكاد كنا كنقراو عند مدام شياد يمكن، وما كانش كدير لينا طابلو بحال هكا. كانت كدير لينا واحد طابلو اللي هنا تحط لينا سولد في لا مارش بروت سور فونت، ولتحت عاد تنديرو الفونت دو مارشانديز واشات دو مارشانديز، وهنا نيشان كنحطو لي مونطون، ما كنديروش الفورمول. مي راه الحساب راه هو زعما لي غولاسيون داكشي كيبقى هو ما يمكنش بروف يدير غولاسيون بروف الاخر يدير غولاسيون، غير الطريقه ديال الطابلو كيفاش محطوط تقدر تختلف ما بين بروف وبروف. وفي الاخر نهار ليكزام كان واحد البروف واحد اخر هو اللي كان ليكزام كومون، وكان حط لينا البروف ما عقلتش عليه شنو سميتو، كان حط لينا ليكزام كومون وحط لينا الطابلو بحال هكا. تحط لينا الطابلو نهار ليكزام بحال هكا فيه هنا صولد وهنا فورمول وهنا لي مونطون. كانت باقا عاقله، كانت الطابلو بحال هكا وحنا نعمرو فيه و دونك نتا توي اوبليجي انك دير الفورمول. وقالك زعما طلب منا اننا نديرو الفورمول، يعني تكتب ليه بحال هكا فونت دو مارشانديز موا اشات دو مارشانديز، زعما ماشي تكتب ليه السميه، تكتب ليه زعما الارقام. مثلا فونت دو مارشانديز دير الرقم ديال فونت دو مارشانديز موا لاشات دو مارشانديز، ماشي تشوف شحال عندك في سي بي سي لاشات دو مارشانديز وتحطها وعاد دير ايغال وعاد تحسب وتلقى المونطون. دي بروف اخرين اللي لا كيجي كيقولك زعما د المارش بروت سور فونت نيشان تحط ليا الكالكول وصافي وعادي. المهم كل بروف والميثود ديالو، وانتوما خاصكم زعما تكونوا عارفين كاع البلانات كاع كيفاش تحسبوا، حيت ما كتعرفوش شكون اللي تيحط ليكزامان. مي راه الحساب اخوتي كما غيبقى، لي غولاسيون هما نيت. ليسونسيال ان يخرج لكم داك المونطون صحيح، هادشي اللي كيعرفوا لي بروف. نبداو. مارش بروت سور فونت ايغال فونت دو مارشانديز موا اشات دو مارشانديز. يعني نمشي سي بي سي ديالي ديجا كيكون عندي في ليكزامان ولا في داك ليكزارسيس اللي عندكم ولا في داك لوكا، كتمشيو تقلبوا على فونت دو مارشانديز، المونطون ديالها كتحطوه موا اشات دو مارشانديز. هادي فورمولير الاولى. نمشيو فورمولير الثانيه ديال برودكسيون دو ليكزارسيس اللي هي شنو؟ vente de biens et services plus de mois variation de stock plus immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même. هادشي اللي بلي كولور ما نهضرش عليه دابا، تنسالي تنعطيكم دابا غير سي بي سي وعاد نشوفوا لي كوريكسيون اللي خاصنا نديرو فيه. الفالور اجوتي هي هاد لا مارش بروت سور فونت درت لكم هي ام بي. برودكسيون دو ليكزارسيس ها هي برودكسيون دو ليكزارسيس، كنزيدو لا مارش بروت سور فونت زائد برودكسيون دو ليكزارسيس موا واحد الكونسوماسيون د ليكزارسيس. هاد الكونسوماسيون د ليكزارسيس هي شنو؟ هي موا اشا د ماتيير بروميير موا اوتر شارج اكسترن. اشا د ماتيير بروميير حتى هي كتكون في سي بي سي، هادشي كاع لي زانفورماسيون كيكونوا في سي بي سي موا اوتر شارج اكسترن. اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ولا اي بي او كيساوي لا فالور اجوتي موا امبو اي تاكس موا شارج بيرسونيل. Résultat d'exploitation, il y a l'excédent brut d'exploitation, plus autres produits d'exploitation, moins autres charges d'exploitation, plus reprise d'exploitation, moins dotation d'exploitation. Résultat financier, il y a produit financier, moins charge financier. Résultat courant, il y a résultat d'exercice, plus ou moins résultat financier. Résultat non courant, il y a produit non courant, moins charge non courant. D'abord, هادشي اللي قريت عليكم دابا هو سي بي سي. مي لي كوريكسيون اللي داير لكم بلي كولور هادوك كوريكت، هادوك لي موديفيكاسيون اللي تنديرو في سي بي سي
باش يعطيني هاد طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. نمشي نشوفو لي كوريكسيون نهضرو عليهم بعدا. Les corrections du CPC, le montant de redevance des crédits bail et la rémunération du personnel extérieur sont à déduire des autres charges externes et à relonger dans les comptes correspondants. أول correction تنقومو بها هي ديال redevance de crédit bail ou rémunération du personnel extérieur. ديالاش اخوتي redevance de crédit bail ou rémunération du personnel extérieur. شنو كنديروا ليهم؟ شنو قال لك هنايا؟ قال لك le montant de redevance de crédit bail et la rémunération du personnel extérieur sont à déduire. يعني حنا كنحيدوهم. منين كنحيدوهم des autres charges externes et à relonger dans les comptes correspondants وكنديروهم في لي كونط المناسبين. نمشيو نشوفو منين غادي نحيدوهم وفين تنديروهم هاد الغودوفونس كريدي باي و رينيميراسيون دو بيرسونيل. الا لقيتو معايا قلنا كنمشيو تنحيدوهم من اوتر شارج اكسترن. هادشي اللي قايلين لينا في هاد الكوريكسيون هادي، راه ما كنجيبش حاجه من عندي، راه الكور فيه ان باش تصحح باش دير واحد الكوريكسيون ديال سي بي سي خاصك تحيد الغودوفونس دو كريدي باي ou rémunération du personnel extérieur من autre charge externe. يعني انا غادي نمشي للسي بي سي ديالي الخدمه ديالي الطابلو اللي حاط غادي نمشي لاوتر شارج اكسترن غنحيد منها redevance de crédit bail ou rémunération du personnel extérieur. هاني دابا درت اول كوريكسيون، ولكن راه باقي ما كملتش الكوريكسيون حيت قال لك ملي تحيدهم خاصك ديرهم في واحد البلاصه اللي مناسبه ليهم. حيت انت شنو كدير دابا خدمتك انت بحال لي واحد الكوريكتور، انت بلونكو تتحيد واحد تتمسح واحد الحاجه وتكتبها في واحد البلاصه واحده اخرى. ها انت مسحتيها وحيدتيها من اوتر شارج اكسترن نقصتيها درتي شديتي اوتر شارج اكسترن اللي عندك في سي بي سي حيدتي منه رينيميراسيون بيرسونيل اكستيريور وحيدتي منه ريدوفونس كريدي باي. غتشوف فين غادي تمشي تصححها، غتمشي ديرها رينيميراسيون دو بيرسونيل ديكسبلوطاسيون داخله عندي في لي شارج بيرسونيل. دونك خاصني نعرف راسي غنزيدها مع لي شارج بيرسونيل. يعني ملي غادي نحيدها انا من اوتر شارج اكسترن غادي نزيدها مع لي شارج بيرسونيل. شنو بقات لينا؟ ريدوفونس دو كريدي باي. نرجعوا الكوريكسيون ديالنا. ريدوفونس كريدي باي مناش كتكون؟ خاصكم تعرفوها بعدا مناش كتكون من دوطاسيون او زامورتيسمون وكتكون من واحد لي زانتيري دي زونبرانت اي ديت. دونك انايا هاد ريدوفونس كريدي باي نرجعوا الطابلو حيدتها من اوتر شارج اكسترن، خاصني نحطها في واحد البلاصه اللي صحيحه. قلت لكم هي تتكون من لامورتيسمون دو كريدي باي وتتكون من انتيري دو كريدي باي. لي زامورتيسمون دو كريدي باي خاصني نحطهم في بلاصتهم، غنحطهم مع دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، ولي زانتيري دو كريدي باي خاصهم يتحطوا مع في البلاصه فين كيكونوا مع لي شارج فينانسيير. داكشي باش غادي نزيدهم مع لامورتيسمون نزيدها مع دوطاسيون ديكسبلوطاسيون في بلاصه ديال ريزولطا ديكسبلوطاسيون، ولي زانتيري كريدي باي غنزيدها مع شارج فينانسيير مع ريزولطا فينانسيير. وبحال هكا غادي نكون درت لي كوريكسيون لي نيسيسير باش ندير طابلو دو فورماسيون باش نصحح داك سي بي سي ديالي ونلقى طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. نعاود هاد الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا ما فيه حتى شي حاجه اللي صعيبه، فيه انك تحسب دير واحد تحسب و او ميم طون دير واحد لي كوريكسيون وتعطي واحد المونطون في الاخر صافي. ما عندك من تجيب حتى شي حاجه من راسك، تيكون كلشي قدامك، تيكون قدامك واحد سي بي سي انت تتعاود تغوفورموليه تتعاود تحطو بطريقه اخرى كما قلت لكم كتشد بلونكو تحيد شي حوايج وكتحطهم في بلاصه اخرى. هاد الحوايج يعني نتايا نهار ليكزامان باش تحط لك هذاك سي بي سي اول حاجه تمشي تشوف هي فين واش عندك ريدوفونس كريدي باي واش عندك رينيميراسيون بيرسونيل ديكسبلوطاسيون. هاد جوج حوايج اللي تمشي تشوفهم. ملي تشوفهم كتعرف راسك خاصك دير ليهم دي كوريكسيون، خاصك كتقول راه باش نكون كنحسب لا فالور اجوتي ملي غادي نوصل لهنا الكونسوماسيون ديكزارسيس اللي
كنحيد ملي غنوصل الكونسوماسيون ديكزارسيس هنايا في لا فالور اجوتي كنحيد لي زاشا ماتيير بيرسونيل و اوتر شارج اكسترن. انا عارف راسي فهاد اوتر شارج اكسترن خاصني نحيد ريدوفونس بيرسونيل ديكسبلوطاسيون و ريدوفونس كريدي باي. الا ما كانوش عندي في السي بي سي راه ما غاديش نحيدهم، ما غادي ندير حتى كوريكسيون، ما غاديش نقيسهم. ماشي ضروري غادي نمشي نبقى نقلب عليهم هما ما كاينينش راه ما كاينينش صافي نقصات عليك البروف الخدمه كمل. ما كاينلاش زعما غتقول لا خاصني ضروري نديرهم باش عاد تكون عندي صحيح. ما كانش راه ما كانش. قدر هو في التمرين يعطيك غير وحده منهم، سواء يعطيك ريدوفونس بيرسونيل الريدوفونس ديال البيرسونيل ولا ريدوفونس كريدي باي، وانت تخدم تحسب. ما عطاهمش لك راه والو، راه كدير هاد الطابلو هذا وكتخليه هنا زيرو ناقص زيرو صافي. كوريكسيون الثالثه شنو هي؟ Correction الثالثه ديال subvention d'exploitation. Ils sont reçus par l'entreprise pour lui permettre de compenser la suffisance de certains produits d'exploitation ou de faire face à des charges d'exploitation. De ces faits, et doivent venir en accroissement de la production de l'exercice. Cette subvention d'exploitation, doivent devenir en accroissement de la production de l'exercice. خاصني نزيدو في البرودكسيون ديال ليكزارسيس. هذه هي لا كوريكسيون اللي قال لك تشد هذيك سوبونسيون ديكسبلوطاسيون غتزيدها مع البرودكسيون ديال ليكزارسيس صافي. نرجع الطابلو ديالي نقلب على سوبونسيون ديكسبلوطاسيون فين عندي بلوتو برودكسيون ديال ليكزارسيس فين عندي هنايا غنمشي نزيد فيها سوبونسيون ديكسبلوطاسيون صافي. هذا ما كان. هذا هو طابلو د فورماسيون د ريزولطا بشكل ملخص. ما عندكم ما تزيدوا فيه ما تنقصوا فيه كيما قلت لكم حساب تحسبوه تحطوه. هنا يقدر يعطيكم ديال بليزيور اني، يعطيك سي بي سي ديال مثلا ديال 2019 سي بي سي ديال 2020 وانت تصايبو، يعني تتعاود دير نفس هذا الفورمولير بالنسبه لهذا العام وبالنسبه للعام الجاي وتدير واحد لا فارياسيون، يعني كتشد هذا العام تنقصو من العام اللي فات صافي. نمشيو دابا نشوفو الطابلو الثاني اللي كنحسبوه باش تكمل عندي الصوره في ليطا سو دي جيستيون. حيت شنو قلت لكم ليطا سو دي جيستيون هي واحد يكومبرون واحد دو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا كاباسيتي دوتو فينانسمون. يعني البرو باش يقول لك عطيني واحد ليطا سو دي جيستيون راه تيتسنى منك دو طابلو، تيتسنى منك هاد الطابلو هذا اللي هضرنا عليه وتيتسنى منك طابلو اخر ديال لاكاف اللي هي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. نمشيو نهضروا على لاكاف كيفاش غادي نحسبوها. لاكاف رجعوا معكم l'explication ديال لاكاف. هي permet de montrer l'ensemble des ressources financières que l'entreprise a créées par sa propre activité. يعني دوك الفلوس الموارد اللي عندها، الموارد الفينانسيه اللي عند هذيك لونتربريز ولا لا سوسيتي. والا كانش عندي ديك لاكاف بوزيتيف شنو تيعني ليا هذا الشيء هذا؟ كيعني ان هذيك permet à l'entreprise de financer son activité par ses moyens propres. يعني ديك لاكاف ملي تكون عندي بوزيتيف اللي هي ريبريزونط لي ريسورس ديال لي ريسورس فينانسيي د لونتربريز، انها راه الا كانت بوزيتيف دونك لونتربريز راه سولفابل، يعني قادره بدوك الفلوس اللي عندها تفينانسي لاكتيفيتي ديالها. بغات شي حاجه غادي تخلصها بها، عندها شي كريدي غتخلصو، يعني عندها الفلوس عندها العاقه باش تخلص باش دير واحد لاكتيفيتي. نشوفوا كيفاش نحسبوا هاد لاكاف ايغال الريزولطا نيت. هاد الريزولطا نيت تقول لي مين غادي نجيبوها. ديجا غادي تستعنوا بهذاك الطابلو د فورماسيون د ريزولطا، حيت الطابلو د فورماسيون د ريزولطا الهدف منه اننا نحسبوا ريزولطا نيت د ليكزارسيس، وحنا حسبنا ريزولطا نيت د ليكزارسيس وعطاتنا المونطون ديال هذا العام ولا ديال العام الجاي ولا على حساب هو العام اللي يطلب منك تحسبه. يعني انت لقيتي هنايا في طابلو د فورماسيون د ريزولطا الريزولطا نيت د ليكزارسيس. باش تجي تحسب لاكاف اللي هي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون غتهز داك المونطون اللي لقيتي في ريزولطا نيت تزيد عليه لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون plus d'amortissement de crédit bail, plus dotation financière, plus dotation non courant, moins les reprises soit d'exploitation, soit financière, soit non courant, plus la valeur nette d'amortissement des immobilisations cédées,
moi produit cessant d'immobilisation. السؤال المطروح ديالكم هو فين نلقى هاد لي زانفورماسيون؟ هاد لي زانفورماسيون خوتي غتلقاوهم في سي بي سي، معطي ليكم ها ليكزامبل. غتلقاو غتلقاو لي زانفورماسيون ديال شنو فينا شحال عندك ديال دوطاسيون ديكسبلوطاسيون، شحال هو المونطون ديال الغوبريز، شحال هو لا فالور نيت ديال هذيك ليموبيليزاسيون ديال ديزيموبيليزاسيون سي دي. كلشي تيكون عندكم، حتى هي تتهز وتتحط وتتحسب، كالكول خدامه، قواعد تحفظهم تحطهم. غادي نمشيو واحد لي نوطا بيني اللي خاصكم ديروهم في بالكم، واحد لي غومارك اللي ضروريين باش يكون عندك داك لاكاف صحيح. شنو هو؟ الا لاحظتوا هنا دايرين اولا صغيره اولا صغيره اولا صغيره، فاش في لي دوطاسيون، وجايين هنا وقال لك sauf celle de l'actif et passif circulant et de la trésorerie. يعني هنا كاينين، خاصكم تعرفوا بلي كاينين في لي دوطاسيون، كاينين لي دوطاسيون اللي ديال باسيف و لاكتيف اللي ماشي سيركول، وكاينين ديال لاكتيف و باسيف سيركول. يعني هنايا يعني كاينين لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال لونغ تيرم، وكاينين ديال كور تيرم لي سيركول. هما قال لك هنا اولا صغيره بغاو غير سوف سيل دو لاكتيف اي باسيف سيركولون، يعني هما ما عندهم سوق بلونغ تيرم، هما بغاو غير كور تيرم. شنو هما لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال كور تيرم بالضبط؟ يعني بغاو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال سيركولون، و دوطاسيون فينانسيير لي سيركولون، و دوطاسيون نون كورون لي سيركولون. يعني نهار ليكزامبل باش تلقى نتايا في السي بي سي ديالك كاينين واحد لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فيهم سيركولون فيهم ديال لونغ تيرم، غتحيد ديال لونغ تيرم وتخلي ليا غير سيركولون. هادشي اللي بغاو يقولوك، ما عندك ما دير باللونغ تيرم، خاصك تحيدو. الا لقيتي خاصك تحيدو وتخرج ليا غير سيركولون تحطو ليه هنايا في لاكا. بالنسبه لي ريبريز داير لك ثانيه صغيره، قال لك سوف سي دو لاكتيف اي باسيف سيركولون دو لا تريزوري، تا هو نفس البلان، انك كتحتاج غير لي سيركولون، ما عندك ما دير باللونغ تيرم ولا شي حاجه اخرى، عندك ما دير، عندك زعما دماغك خاصو يكون فوكاليزي غير على لي زيليمون لي سيركولون باش يحسب لاكا. هنا في ثالثه صغيره شنو قال لك بالنسبه لهاد الريبريز نون كورون؟ قال لك هي كومبري ريبريز سور سوبونسيون دانفستيسمون. يعني نتايا ديك سوبونسيون دانفستيسمون اللي غتلقاها خاصك تزيدها مع ريبريز نون كورون. يعني قال لك خاص تكون فيها هاد الريبريز سور سوبونسيون دانفستيسمون. وبحال هكا الا زعما درتو هاد الحساب كامل غتلقاو لاكاف عادي كما قلت لكم. نعاودو، هي ريزولطا نيت بلس لي دوطاسيون اللي تيكونوا عندك، ولكن غير لي زيليمون سيركولون، موان لي ريبريز اللي عندك غير ديال لي زيليمون سيركولون، بلس لا فالور نيت دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي موان البرودوي دو سيسون ديموبيليزاسيون. صافي انت لقيتي لاكاف. نمشي باش تحسب لوطو فينانسمون. باش تحسب لوطو فينانسمون représente les ressources internes générées par l'activité et laissées à la disposition de l'entreprise pour s'autofinancer. Autofinancement راه جايه من سميتها انت كتفينانسي راسك، دوك الفلوس اللي عندك تتفينانسي بهم راسك. autofinancement représente هذوك الموارد لي ressources internes، يعني لي ressources اللي انت عندك اللي جينيرات هذيك لونتربريز، اللي خرجات هذيك ديك لاكتيفيتي اللي درتي، عطاك واحد لي ريسورس بيهم تفينانسي راسك، تكونوا à la disposition de l'entreprise. où il est obtenu en retranchant de la CAF les distributions de l'exercice. CGNS précisait bien qu'il s'agit des bénéfices de l'exercice précédent ou des exercices antérieurs. نتوما هاد البلا ما عندكم ما ديروها، المهم نتوما خاصكم تعرفوا شنو هي لا ديفينيسيون ديال l'autofinancement. هي représente les ressources internes générées par l'activité et laissées à la disposition de l'entreprise pour s'autofinancer. والقاعده ديالو اخوتي هي لا كاف موان ديستريبيسيون اي ديفيدون. يعني كتشد هذيك لا كاف، هاد الريزولطا اللي عطاتك اللي مصباح انا كنبلاب ليكم بها، هاد لا كاف كتشدها وكتحيد منها distribution et dividende distribution de dividende. هاد distribution de dividende تقول لي من نجيبو؟ ما جبتش شي حاجه من عندك، كاين كلشي في الورقه ديال ليكزامبل ديالك في سي بي سي. غتاخد داك المونطون ديال distribution de dividende
وتاخذ المونطون اللي لقيتي في لاكاف وتحيد منه ديستريبيسيون ديفيدونس وتعطيك لوطو فينانسمون. وانت ساليتي ليكزام ديالك. نزيدكم واحد الحاجه اخرى اللي هي كاين اون ميثود وحده اخرى اللي هي ميثود سوستراكتيف باش تحسب لاكاف. يعني هاد لاكاف هادي اللي حسبناها هنايا بعض المرات يعطيك تحسبها بالميثود اديكتيف اللي هي هادي كيسميوها الميثود اديكتيف، واللي اغلبيه لي زيكزام تكون فيهم هاد الميثود. ولكن حنا غنعرفوا الميثود الثانيه باش اوكاو ما تعرف البروف دارها معاكم ولا شي حاجه ولا تقدر يحطها ليكزام كلشي ممكن. مي لي زعما خاصكم تركزوا عليها وتفهموا بزاف هي ديك اديكتيف، وهادي الا دارها البروف راه زعما فهمتي شوفوها وصافي. ما تدخلوش نتوما ما عارفينش القواعد حيتاش كيكون غير حساب ما جاتش تضيعوا راسكم في شي حاجه غير ديال الحساب. ميثود سوستراكتيف هي ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون و لانسوفيزون بروت ديكسبلوطاسيون. يعني هاد ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ملي كتجيبو من طابلو دو فورماسيون هاو انت ديجا حسبتي هنايا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون ولا لي بي كتهز المونطون اللي لقيتي و تتبدا تحسب تدير البرودوي انكيسابل و لي شارج ديكيسابل. برودوي انكيسابل راه هما هادو اللي عندك، لي شارج ديكيسابل راه هما هادو اللي عندك. وبحال هكا غادي تكون درتي واحد لاناليز ديال سي بي سي وخدمتي زعما لقيتي ليطا سو دي جيستيون في الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا و لو طابلو دو كالكول دو لا كاباسيتي دوتو فينانسمون ولقيتي لاكاف لوطو فينانسمون ديالك. هنايا غادي تشوفوني في هاد لا فيديو زرب شويه وحيت غير دي ريلاسيون عطيتهم ليكم واللي خاصكم نتوما تحفظوهم وتكونوا عارفينهم قبل ما تبداو تخدموا شي اكزامان. و بوغ ريكابيتولي هادشي اللي درنا دابا، درنا واحد لاناليز ديال سي بي سي اللي كانت فيها اننا نشوفوا لي كوريكسيون اللي نديرو في داك سي بي سي باش نلقاو طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. ودرنا شفنا 3 ديال لي كوريكسيون سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون و ريدوفونس كريديفاي و ريدوفونس بيرسونيل. عرفنا فين كيفاش كنديروا ليهم، فين كنحيدوهم، فين تنزيدوهم. شفنا كيفاش كنحسبوا لا كاباسيتي دوتو فينانسمون اللي هي لاكاف. بدينا بلاكاف حسبنا بلوتو حسبنا لاكاف بلي دو ميثود سوستراكتيف و اديكتيف. عطيتكم لي دو ميثود لي ريلاسيون ديالهم. و كيما قلت لكم خاصكم تركزوا على لاكاف اديكتيف اللي هي تعرفوا بلي لي دوطاسيون و لي ريبريز كنحتاجو فيهم غير لي زيليمون سيركولون و صافي. وملي كتلقاو لاكاف كتحسبوا لوطو فينانسمون. لوطو فينانسمون هي لاكاف موان ديفيدونس. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا الشابيتر الثاني ديال لاناليز فينانسي. و فيديو جاي ان شاء الله غادي نديرو اكزامان نخدمو فيه سي بي سي، نخدمو فيه بلوتو لا ليطا سو دي جيستيون و بكاع هادشي اللي شفنا دابا تي في ار و لاكاف و لوطو فينانسمون. وغيبان لكم الامر غيوضح لكم اكثر. au revoir à la prochaine vidéo inchallah. laissez vos commentaires bien sûr. الا كان عندكم شي سؤال شي حاجه جيتكم كنزرب قولوها ليا. see you.